أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان الحديث جاريا عن أبي بكر رضي الله عنه، وكنت قد تحدثت عن سيرته. وقد قيل في روايات أخرى بهذا الشأن أنه كان عالما بالأنساب، وكان لديه ذوقا شعريا أيضا. عن جبير بن مطعم البالغ النهاية في ذلك أنه قال: إنما أخذت النسب من أبي بكر، لا سيما أنساب قريش، فإنه كان أعلم قريش بأنسابها وبما كان فيها من خير وشر، وكان لا يعد مساوئهم، فمن ثم كان محببا فيهم، بخلاف عقيل بن أبي طالب رضي الله عنه، فإنه كان بعد أبي بكر أعلم قريش بأنسابها وآبائها وما فيها من خير وشر، لكنه كان مبغضا إليهم لأنه كان يعد مساوئهم. وكان عقيل يجلس إليه في المسجد النبوي لأخذ علم الأنساب وأيام العرب ووقائعهم. وفي كلام بعضهم كان أبو بكر عند أهل مكة من خيارهم، يستعينون به فيما يأتيهم. لقد ذكر أن سيدنا أبا بكر رضي الله عنه كان أعلم بأنساب العرب ولا سيما بأنساب قريش، فحين هجا شعراء قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم عهدت إلى سيدنا حسان بن ثابت أن يكتب شعر الهجاء ردا عليهم. فلما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم سأله حضرته: كيف تهجوهم وأنا منهم؟ فقال: يا رسول الله، لأسلنك منهم كما تسل الشعرة من العجين أو الزبدة. فقال: ائت يا أبا بكر فاسأله عن أنساب قريش. يقول سيدنا حسان: إني كنت أمضي إلى أبي بكر
ليقفني على أنساب قريش رجالا ونساء. فلما سمعت قريش شعر حسان قالوا: هذا شعر ما غاب عنه ابن أبي قحافة. إذن كان أبو بكر رضي الله عنه عالما كبيرا بأنساب العرب وأيام العرب، أي بحروبهم وتاريخهم. لم يكن شاعرا بصورة رسمية، ولكن كان لديه ذوق كبير في الشعر. وقد قال أصحاب سيرة سيدنا أبي بكر الصديق: هل نظم شعرا رسميا أم لا؟ لقد رفض بعضهم أنه نظم شعرا، وقد ذكر بعضهم الآخرون أشعاره، علما أنه قد وجدت في تركيا مخطوطة تشمل 25 قصيدة لأبي بكر رضي الله عنه، وهي لا تزال موجودة في مكتبة في تركيا، ويقال أنها أشعار نظمها أبو بكر. وقد قيل أنه تلقي بالإلهام تصديق نسبة تلك القصائد إلى أبي بكر رضي الله عنه. وقد جاء في الطبقات لابن سعد وفي سيرة ابن هشام أن أبا بكر نظم بعض الأبيات، وقد نظم بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ودفنه الأبيات التالية: يا عين فابكي ولا تسأمي، وحق البكاء على السيد، على خير خندف عند البلاء، أمسى يغيب في الملحد، فصلى المليك ولي العباد ورب البلاد على أحمد. فكيف الحياة لفقد الحبيب وزين المعاشر في المشهد؟ فليت الممات لنا كلنا وكنا جميعا مع المهتدي. وقد ورد أنه كان ذو فراسة عظيمة. عن أبي سعيد الخدري قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله. فبكى أبو بكر الصديق، فقلت في نفسي: ما يبكي هذا الشيخ؟ إن يكن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو العبد، وكان أبو بكر أعلمنا. قال: يا أبا بكر لا تبكي، إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر، ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام ومودته. لا يبقين في المسجد باب إلا سد إلا باب أبي بكر. خطب النبي صلى الله عليه وسلم في الأيام الأخيرة من حياته، فقال للصحابة: أيها الناس، إن لله عبدا قال له: أخيرك يا عبدي بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله. فبكى أبو بكر الصديق.
قال عمر رضي الله عنه: فقلت في نفسي: ما يبكي هذا الشيخ إن يكن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو العبد، فلماذا يبكي هذا العجوز؟ كان أبو بكر يبكي ويبكي حتى أجهش بالبكاء ولا يكاد يتوقف. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأخير لأبي بكر: إني لأحب أبا بكر لدرجة لو جاز اتخاذ أحد خليلا سوى الله لاتخذت أبا بكر خليلا. قال عمر رضي الله عنه حين توفي النبي صلى الله عليه وسلم بعد بضعة أيام: فهمنا أن أبا بكر كان محقا في بكائه، واستياؤنا منه كان دليلا على حمقنا. قال المسيح الموعود عليه السلام: كان أبو بكر قد وهب من فهم القرآن الكريم أن الرسول صلى الله عليه وسلم لما قرأ قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، بكى أبو بكر، فقال قائل: لماذا يبكي هذا الشيخ؟ فأجاب أبو بكر: إنني أشتم رائحة وفاة النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الآية. قال المسيح الموعود عليه السلام: إن أنبياء الله تعالى هم كالحكام، وكما أن المسؤول عن تحديد الأراضي إذا أكمل مهمته ارتحل من تلك المنطقة، كذلك يغادر الأنبياء هذه الدنيا بعد إكمال المهمة المنوطة بهم. فلما رفع نداء اليوم أكملت لكم دينكم، أدرك أبو بكر أن هذا هو النداء الأخير، وهذا يدل دلالة بينة على أن أبا بكر كان أكثر الصحابة فقها وفهما. وأما ما ورد في الأحاديث أن أغلقوا كل خوخة إلى المسجد إلا خوخة أبي بكر، فإنما السر في ذلك أن المسجد مظهر أسرار الله تعالى، فكان في ذلك إشارة بأن باب أسرار الله تعالى لن ينغلق على أبي بكر. أسرار الله وحكم أقواله تعالى ستظل تنكشف على أبي بكر في المستقبل أيضا. قال المسيح الموعود عليه السلام: إن أنبياء الله تعالى يتكلمون بالمجاز والاستعارة، والذي يقول كالمشايخ السطحيين بالتمسك بالظاهر فقط فهو مخطئ جدا. فمثلا قال إبراهيم عليه السلام لابنه أن يغير عتبة بابه، أو رأى النبي صلى الله عليه وسلم أسورة الذهب في يده، فكل هذه الأمور وما شابهها لم تكن بظاهر كلماتها، وإنما استعارة ومجازا، وكان فيها حقيقة أخرى. باختصار، إنما أقوله أن أبا بكر قد أعطي فهم القرآن أكثر من غيره من الصحابة، ومن أجل ذلك قام أبو بكر بهذا الاستدلال. أما مذهبي أنه حتى لو كان هذا المعنى الذي بينه أبو بكر معارضا للقرآن الكريم، فكان مقتضى التقوى والصلاح أن يصدقوا عمر، إلا أنه ليس في القرآن كلمة واحدة تعارض استدلال أبي بكر. والآن اسألوا المشايخ: هل كان أبو بكر فهيما أم لا؟ أليس أبو بكر هو الذي سمي بالصديق؟ أليس هو الذي صار أول خلفاء الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هو الذي أسدى للإسلام خدمة عظيمة إذ صد وباء الارتداد الخطير. دعوا الأمور الأخرى، أخبروني فقط ما الذي دعا أبا بكر إلى الصعود إلى المنبر، ثم أخبروني بتقوى الله. هل كان يريد بقراءة قوله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل؟
أن يستدل به استدلالا تاما أم ناقصا. يمكن أن يقول إزاءه طفل صغير أيضا بأن من قال بأن عيسى عليه السلام من الأموات فهو كافر، أي كان الهدف من قراءة الآية كاملة أن يقدم دليلا واضحا وقويا وليس ناقصا. ثم قال المسيح الموعود عليه السلام موضحا هذا الأمر في موضع آخر: إن للآية اليوم أكملت لكم دينكم جانبين: أولا أنه طهركم، وثانيا قد أكمل الكتاب. يروى أنه عندما نزلت هذه الآية بكى أبو بكر، فقال قائل: ماذا يبكيك يا شيخ؟ قال: إني أشم من هذه الآية رائحة وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن المبدأ هو أنه عندما تنتهي المهمة فإن نهايتها تدل على الوفاة، كما هو حال المشاريع في الدنيا، فكلما ينتهي مشروع يرحل العاملون من هناك. حين سمع النبي صلى الله عليه وسلم قصة أبي بكر رضي الله عنه قال: إن أبا بكر أكثر الناس فطنة وذكاء، لو كنت متخذا في الدنيا خليلا لاتخذت أبا بكر. وقال أيضا: فلتبقى نافذة أبي بكر مفتوحة إلى المسجد، وأغلقوا النوافذ الأخرى كلها. قد يقول قائل هنا: ما العلاقة بين هذين الأمرين، أي بين اتخاذ الخليل وبين بقاء النافذة مفتوحة؟ فاعلموا أن المسجد بيت الله، وهو منبع الحقائق والمعارف كلها. لذا قال: إذا كانت نافذة أبي بكر الباطنية مفتوحة إلى المسجد، فلتكن النافذة الظاهرية أيضا مفتوحة له. هذا لا يعني أن الصحابة الآخرين كانوا محرومين، كلا، بل كان بينهم ذو الفراسة العظيمة. إن أفضلية أبي بكر كانت فراسته الذاتية التي أبدت نموذجها في البداية وفي النهاية أيضا، فكأن أبا بكر كان مجموع الفراستين. ثم قال المسيح الموعود عليه السلام: كان الصديق من المجربين ومن زمر المتبصرين، رأى كثيرا من مغالق الأمور وشدائدها، شهد المعارك ورأى مكايدها، ووطئ البوادي وجلامدها، وكم من مهلكة اقتحمها، وكم من سبل العوج قومها، وكم من ملحمة قدمها، وكم من فتن عدمها، وكم من راحلة أمضاها في الأسفار، أي قطع عليها أسفارا كثيرة حتى تعبت، وطوى المراحل حتى صار من أهل التجربة والاختبار، وكان صابرا على الشدائد ومن المرتاضين، فاختاره الله لرفاقته مورد آياته، وأثنى عليه لصدقه وثباته، وأشار إلى أنه كان لرسول الله أول الأحباء، وخلق من طينة الحرية وتفوق در الوفاء. ولأجل ذلك اختير عند خطب خشا وخوف غشا. والله عليم حكيم يضع الأمور في مواضعها ويجري المياه من منابعها. فنظر إلى ابن أبي قحافة نظرة ومن عليه خاصة وجعله من المتفردين، وقال وهو أصدق القائلين:
عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. يقرأ حضرة الخليفة الترجمة الأردية لهذه الآية. بس اللہ نے اس پر اپنی سکینت نازل کی اور اس کی ایسے لشکروں سے مدد کی جن کو تم نے کبھی نہیں دیکھا اور اس نے ان لوگوں کی بات نیچی کر دکھائی جنہوں نے کفر کیا تھا اور بات اللہ ہی کی غالب ہوتی ہے اور اللہ کامل غلبے والا اور بہت حکمت والا ہے. حضرت بکر کو تعبیر الرؤیا کا فن بھی بہت آتا تھا. كان أبو بكر راسخا في علم تعبير الرؤيا، فورد كان سيدنا أبو بكر الصديق ذا كفاءة عالية في علم التعبير، فكان يفوق الجميع في هذا العلم، حتى إنه كان يقوم بتأويل الرؤى في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أيضا. قال الإمام محمد بن سيرين أن سيدنا أبا بكر هو أكبر معبر للرؤى بعد النبي صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل منصرفه من أحد فقال: يا رسول الله، إني رأيت في المنام ظلة تنطف سمنا وعسلا، ورأيت الناس يتكففون منها، فالمستكثر والمستقل، ورأيت سببا واصلا إلى السماء، رأيتك أخذت به فعلوت به، ثم أخذ به رجل بعدك فعل به، ثم أخذ به رجل بعده فعل به، ثم أخذ به رجل بعده فانقطع به، ثم وصل له فعل به. فقال أبو بكر: دعني أعبرها يا رسول الله. قال: أعبرها. قال: أما الظلة فالإسلام، وأما ما ينطف منها من العسل والسمن فهو القرآن حلاوته ولينه. وأما ما يتكفف منه الناس فالآخذ من القرآن كثيرا وقليلا. وأما السبب الواصل إلى السماء فما أنت عليه من الحق، أخذت به فعلى بك، ثم يأخذه رجل من بعدك فيعلو به، ثم آخر فيعلو به، ثم آخر فينقطع به، ثم يوصل له فيعلو به. قال: أصبت بعضا وأخطأت بعضا. قال أبو بكر: أقسمت عليك يا رسول الله لتخبرني بالذي أصبت من الذي أخطأت،
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقسم يا أبا بكر، أي أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد أن يذكر التأويل الصحيح بوضوح في ذلك الوقت، فقال لأبي بكر: لا تقسم، وكفى ما ذكرت من التأويل. وعن ابن شهاب قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رؤيا فقصها على أبي بكر، فقال: يا أبا بكر، رأيت كأني استبقت أنا وأنت درجة، أي سلما، فسبقتك بمرقاتين ونصف، أي درجتين ونصف. قال: خير يا رسول الله، يبقيك الله حتى ترى ما يسرك ويقر عينك. قال: فأعاد عليه مثل ذلك 3 مرات، وأعاد عليه مثل ذلك، فقال له في الثالثة: يا أبا بكر، رأيت كأني استبقت أنا وأنت درجة، فسبقتك بمرقاتين ونصف. قال: يا رسول الله، يقبضك الله على رحمته ومغفرته، وأعيش بعدك 2 ونصفا. هذا كان تأويل أبي بكر للرؤيا، وهكذا حصل بالضبط. عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: رأيت 3 أقمار سقطن في حجرتي، فقصصت رؤياي على أبي بكر الصديق. قالت: فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفن في بيتها، قال لها أبو بكر: هذا أحد أقمارك وهو خيرها. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني رأيتني يتبعني غنم سود يتبعها غنم عفر. فقال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، هذه العرب تتبعك، تتبعها العجم. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كذلك عبرها الملك. هذا كان ذكر الرؤيا. أما الآن فسأتحدث عمن كان أول من أسلم من الرجال. ورد أن أبا بكر كان أول من أسلم، فكان عمار بن ياسر يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد وامرأتان وأبو بكر. لقد سجل حضرة ميرزا بشير أحمد في كتابه سيرة خاتم النبيين ملحوظة مفصلة حول من الذي كان أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: لما بدأ النبي صلى الله عليه وسلم تبليغ دعوته، كان أول من آمن به هي السيدة خديجة، التي لم تتردد ولا للحظة واحدة في تصديقه. وهناك اختلاف بين المؤرخين في من أسلم من الرجال أولا بعد إسلام خديجة رضي الله عنها، فقال بعضهم: هو سيدنا أبو بكر عبد الله بن أبي قحافة، وقال بعضهم: هو علي الذي كان عمره آنذاك 10 سنوات فقط، وقال بعضهم: هو زيد بن حارثة مولى النبي صلى الله عليه وسلم الذي أعتقه فيما بعد. ولكننا نرى أن الخوض في هذا الاختلاف عبث،
لأن عليا وزيد بن حارثة رضي الله عنهما كان كلاهما من عائلة النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يعيشان عنده كأولاده له، فكان إعلانه عن نبوته بمثابة تصديقهما له، أي كان مؤمنين وموقنين سلفا بما يقولها الرسول صلى الله عليه وسلم، فلا قيمة للقول بأنهما قد آمنا به، ذلك أنهما كانا صغيرين ومن بيته، بل لم تكن من حاجة لإقرارهما القولي، فلا داعي لإقحام اسميهما في قضية من كان أول المؤمنين بالنبي صلى الله عليه وسلم. أما الآخرون فإن أبا بكر رضي الله عنه متقدم في الإسلام وسابق بالإيمان بالاتفاق. كان أبو بكر رضي الله عنه معززا ومكرما في قريش نتيجة نبله وكفاءته، وقد بلغ في الإسلام مكانة لم يبلغها غيره من الصحابة. لم يشك سيدنا أبو بكر ولو للحظة واحدة في دعوى النبي صلى الله عليه وسلم، بل آمن به فور سماع دعواه، ثم سخر كل جهوده وبذل نفسه ونفيسه لخدمة الدين الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. كان أبو بكر أحب الصحابة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وقد انتخب خليفة بعد وفاته، وأثبت جدارته المنقطعة النظير في عهد خلافته. يقول المستشرق الأوروبي المشهور سبرينغر إن إيمان أبي بكر بالنبي صلى الله عليه وسلم في بدء الإسلام أكبر دليل على أن محمدًا يمكن أن يكون منخدعًا، إلا أنه لم يكن خادعًا في حال من الأحوال، بل كان يوقن بصدق القلب أنه رسول من الله. والسير ويليام ميور أيضا اتفق معه تماما في هذا الرأي، إن الذين أسلموا بعد سيدة خديجة وسيدنا أبي بكر وسيدنا علي وسيدنا زيد بن حارثة 5 منهم أسلموا بدعوة سيدنا أبي بكر، وكانوا كلهم يعدون من أجلة الصحابة الكبار، وأولهم سيدنا عثمان بن عفان، والثاني هو عبد الرحمن بن عوف، والثالث هو سيدنا سعد بن أبي وقاص، والرابع هو سيدنا الزبير بن العوام، والخامس هو سيدنا طلحة بن عبيد الله. وكل هؤلاء 5 من 10 المبشرة، أي من 10 الصحابة الذين بشرهم النبي صلى الله عليه وسلم بلسانه المبارك بالجنة بوجه خاص، وكانوا من الصحابة المقربين إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومستشاريه. لقد قال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه مرة أثناء حثه الجماعة على الإنفاق في سبيل الله، وربط الموضوع بهذه الواقعة، وقال إن المؤمن لا يخاف هذه النداءات للإنفاق في سبيل الله، بل يفرح ويفتخر بأن النداء وصله أولا قبل غيره، ويشكر الله على ذلك، ويضحي بماله في سبيل الله أكثر من غيره، فينال الدرجة أيضا أكبر من غيره. فهل لأحد أن يقول إن التضحيات التي قدمها سيدنا أبو بكر الصديق والفرصة التي سنحت له للخدمة كان يخطر بباله نظرا لها أنه لماذا أتيحت له هذه الفرص قبل غيره؟ فهل فكر في ذلك أو أبدى الأسف على ذلك؟ كلا، بل ألقى نفسه في المخاطر بكل سرور، وتحمل المشاق في سبيل الله، فنال درجة لم ينلها حتى سيدنا عمر رضي الله عنه، لأن الذي يؤمن أولا تسنح له الفرصة لتقديم التضحيات قبل الجميع. مع أن المخاطر كانت موجودة عند إسلام عمر رضي الله عنه أيضا، حيث كان المسلمون يؤذون ولا يسمح لهم بأداء الصلاة،
ويخرجون من بلادهم، وكانت الهجرة الأولى إلى الحبشة جارية، إذ قد بدأ عصر التقدم والازدهار متأخرا جدا. ومع ذلك فإن الدرجة التي نالها سيدنا أبو بكر لإيمانه أولا وصنوح فرص التضحيات له لم يرتقي إليها سيدنا عمر رضي الله عنه. ولذلك حين حصل النزاع مرة بين سيدنا أبي بكر وعمر، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لماذا تؤذون أبا بكر فقد أسلم يوم كنتم تنكرون الإسلام، ونصره يوم كنتم تعارضونه. فقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم إيمان أبي بكر أولا وتقديمه التضحيات بوجه خاص، مع أن سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا واجه الاضطهاد وقدم التضحيات أيضا. فكان لسيدنا أبي بكر مفخرة للسبق. فهل يمكن أن يقول أحد إن أبا بكر كان يقول في نفسه: ليتني آمنت يوم فتح مكة؟ كلا، بل لو عرضت عليه حكومة العالم بأسره مقابل تلك الدرجة لاحتقرها جدا وما تحمل عناء ركلها بقدمه. فهذه الدرجة كانت أجرا له على تضحياته، وهكذا يجزي الله كلا بحسب درجته. ثم ورد عن اعتاق سيدنا أبي بكر العبيد أن سيدنا عمر رضي الله عنه كان يقول: أبو بكر سيدنا، واعتق سيدنا يعني بلالا. لقد اعتق سيدنا أبو بكر الصديق 7 كلهم يعذب في الله. اعتق بلالا وعامر بن فهيرة وزنيرة والنهدية ابنتها وجارية بني المؤمل وأم عبيس. كان المعارضون أيضا يقرون بصلاح سيدنا أبي بكر وأخلاقه الفاضلة، فقد كتب سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: أما أبو بكر الذي كانت له أياد على أهل مكة كلهم، كان ينفق ماله على تحرير العبيد، فخرج مرة من مكة مهاجرا، فلقيه أحد زعمائها وسأله عن قصده، فأجاب: لم تعد هذه المدينة آمنة لي فأهاجر منها. فقال هذا الزعيم: إذا خرج منها إنسان صالح مثلك فسوف يعمها الخراب، فأنا أقدم لك الجوار، فلا تترك هذه المدينة. فعاد في جواره. فكان من عادة أبي بكر أن يقرأ القرآن في الصباح، وكان أطفال الحي ونساؤه يجتمعون ويصغون إلى قراءته، إذ كان صوته عذبا رقيقا مليئا بالحزن. ثم إن الجميع كانوا يفهمون ما يقرأه، فكان لقراءته وقع عظيم فيهم. فلما شاع خبر ذلك وقعت ضجة في مكة، وقالوا: إن هذا سيؤدي إلى فساد ديننا. فجاءوا إلى ذلك الزعيم وقالوا له: لماذا أجرت أبا بكر؟ فأتى إلى أبي بكر وقال له: أرجوك ألا تقرأ القرآن هكذا، فهذا يثير سخط القوم. فقال أبو بكر: يمكنك إذن أن تسترد جوارك، لأني لن أترك قراءة القرآن. فاسترد ذمته منه. يا لها من آية عظيمة على تقوى أبي بكر وتزكيته. فكان القوم يعادون رسول الله صلى الله عليه وسلم عداء شديدا، ويسبونه ويشتمونه، ولكنهم كانوا معترفين بطهارة أبي بكر، حتى قال زعيم منهم: إذا خرجت من هذه البلدة فسيعمها الخراب. ثم ورد أن سيدنا أبا بكر كان من بضعة الصحابة الذين كانت لهم سعادة إمامة الصلاة في غياب النبي صلى الله عليه وسلم في حياته. أما سعادته الخاصة أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره في مرضه الأخير بوجه خاص بأن يصلي بالناس،
فعن ذلك روايات مختلفة، منها عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينبغي لقوم فيهم أبو بكر أن يؤمهم غيره. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर से कहो कि वो लोगों को नमाज पढ़ाएं। तो आपसे अर्ज किया गया कि अबू बकर रकीब कल्ब हैं। عن الأسود قال: كنا عند عائشة رضي الله عنها فذكرنا المواظبة على الصلاة والتعظيم لها. قالت: لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم مرضه الذي مات فيه، فحضرت الصلاة فأذن، فقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقيل له: إن أبا بكر رجل أسيف، إذا قام في مقامك لم يستطع أن يصلي بالناس. وعاد فأعادوا له أنه رجل أسيف. فعاد الثالثة فقال: إن كنا صواحب يوسف، أي تتكلمن مثلهن، مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فخرج أبو بكر فصلى، فوجد النبي صلى الله عليه وسلم من نفسه خفة، فخرج يهادى بين رجلين كأني أنظر رجليه تخطان من الوجع، أي لم يكن يستطيع المشي بشكل سليم، حيث لم يكن يستطيع رفع القدمين، وبالتالي كانتا تخطان. فأراد أبو بكر أن يتأخر، فأومأ إليه النبي صلى الله عليه وسلم أن مكانك، ثم أتي به حتى جلس إلى جنبه. قيل للأعمش: وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، وأبو بكر يصلي بصلاته، والناس يصلون بصلاة أبي بكر. فقال برأسه: نعم. جلس عن يسار ابن أبي بكر، فكان أبو بكر يصلي قائما. وفي رواية: أخبرني أنس بن مالك الأنصاري، وكان تبع النبي صلى الله عليه وسلم وخدمه وصحبه، أن أبا بكر كان يصلي لهم في وجع النبي صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه، حتى إذا كان يوم الاثنين وهم صفوف في الصلاة، فكشف النبي صلى الله عليه وسلم ستر الحجرة ينظر إلينا وهو قائم، كأن وجهه ورقة مصحف، ثم تبسم يضحك، فهممنا أن نفتتن من الفرح برؤية النبي صلى الله عليه وسلم. فنكص أبو بكر على عقبيه ليصل الصف، وظن أن النبي صلى الله عليه وسلم خارج إلى الصلاة، فأشار إلينا النبي صلى الله عليه وسلم أن أتموا صلاتكم، وأرخى الستر، فتوفي من يومه. وفي رواية أن عمر أيضا قد صلى بالناس في تلك الأيام، وتفصيلها كما يلي: عن عبد الله بن زمعة قال: لما استعز برسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عنده في نفر من المسلمين، دعاه بلال إلى الصلاة، فقال: مروا من يصلي بالناس. فخرج عبد الله بن زمعة فإذا عمر في الناس، وكان أبو بكر غائبا، فقلت: يا عمر، قم فصلي بالناس. فتقدم فكبر، فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوته، وكان عمر رجلا مجهرا، قال: فأين أبو بكر؟ يأبى الله ذلك والمسلمون، يأبى الله ذلك والمسلمون. فبعث إلى أبي بكر، فجاء بعد أن صلى عمر تلك الصلاة فصلى بالناس. هذا ما ورد في هذه الرواية. وفي رواية أخرى: لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم صوت عمر، خرج النبي صلى الله عليه وسلم حتى أطلع رأسه من حجرته، ثم قال: لا لا لا، ليصلي للناس ابن أبي قحافة، يقول ذلك مغضبا.
ورد مزيد من التفصيل لهذه الرواية في مسند أحمد أنه لما علم عمر عن ذلك قال لعبد الله بن زمعة الذي طلب منه أن يصلي للناس: والله ما ظننت حين أمرتني إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرك بذلك، ولولا ذلك ما صليت بالناس. قال عبد الله بن زمعة: قلت: والله ما أمرني رسول الله، ولكن حين لم أرى أبا بكر رأيتك أحق من حضر بالصلاة. قال أحد الكتاب بخصوص شفقة أبي بكر ومحبته لأولاده: كان أبو بكر شديد المحبة لأولاده، وكان يعبر عنها بقوله وعمله. كان ابنه الأكبر عبد الرحمن يسكن في بيت منفصل، ولكن أبا بكر كان يتكفله ويتحمل بنفقة بيته. كانت ابنته الكبرى أسماء بنت أبي بكر متزوجة من الزبير بن العوام. كان يعيشان في ضيق شديد في بداية الأمر، ولم يكن بوسعهما اتخاذ خادم أو خادمة في البيت، مما كان يضطر أسماء لتقوم بأعمال البيت الكثيرة، فكانت تعجن وتصنع الطعام وتجلب الماء وتخرز الدلو وتنقل على رأسها نوى التمر من مسافة بعيدة، حتى أنها كانت تعلف الفرس أيضا. ولما علم أبو بكر ذلك أرسل إليها بخادم، فكان يكفيها سياسة الفرس من علف وعناية. وقالت أسماء: فكأنما بإرساله خادما إلينا أعتقني أبي. وهناك واقعة أخرى ورد فيها أن عبد الله بن أبي بكر كان يحب زوجته عتكة حبا جما، فشغلته عن الجهاد، فلم يطق أبو بكر ذلك فأمره بطلاقها لأنه ترك الجهاد بسببها، فأطاع أمره وطلقها، إلا أنه أنشد على فراقها أبياتا أليمة، فلما بلغت مسامع أبي بكر رق له وأمره بمراجعة زوجته. عن البراء قال: دخلت مع أبي بكر في بيته، فإذا عائشة ابنته مضطجعة قد أصابتها حمى، فأتاها أبو بكر وقبل خدها، فقال لها: كيف أنت يا بنية؟ سيستمر هذا الذكر في المستقبل أيضا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.